unboxing with me. أول شي ما زال بينت، جبت الجاكيت من فرو، شوفوا هيك وهي على اللبس. هيدي البلوزة صراحة كتير كتير حلوة. وأنا هيدي التنورة مش مبين، هي بتيجي عليها زي خطوط بس مش مبين. Wow، ترى okay، هيدا هو ال dress. Bye.